تعالوا نجرب ملك الفروج اللبناني. ابو مثل شو يقول؟ اليوم يومك يا بطل، يلا اليوم راوينا عضلاتك. اويلي اويلي اويلي، شوف ترتيب. حط عليه دبس الرمان. عاشت ايدك، مليون عافية. شوفوا هاي الترتيب مال الزنجر، باع الزنجر، باع باع باع. يعني البرجر يوصلكم بهذا الترتيب الحلو. شوف شلونه. والله حبيبي روح. شوفوا هاي لقطة، خلوها هنا. مليون عافية. جماعة الحديد يعني شنو؟ هذا الحديد يعني التكة. البروتين. باعوا. الله لك مليون عافية. ناشف يخب شلون، شوفوا الاجنحة. شوف الاجنحة. باعوا. تحت باعوا، هنا. باعوا، باعوا، باعوا. باعوا. تحملوا اياه، حلو. ملك الفروج اللبناني مسوين عرض، اذا بس دجاجه ب 16، واذا وياه تمن هيك.